أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم في قناة حرفة الشواء. ما زلنا نحن عم نحكي عن سلسلة احتراف الشواء. الحلقة الماضية حكيت عن أنواع الفحم والحطب. الحلقة هذه هحكي عن طريقة إشعال الفحم. موضوع الحلقة هي هحكي عن طريقة إشعال الفحم باستخدام المدخنة اللي بسموها تشيمني وكمية الفحم اللي بنحطها فيها. بدي احكي كمان عن مشعلات النار اللي هو الفاير ستارتر، مزاياها وعيوبها. بدي احكي عن المدة المستغرقة لجاهزية الفحم، وطريقة رصف الفحم من ناحية الحرارة المباشرة وغير المباشرة، درجة الحرارة، وأخيرا استعراض طرق رصف الفحم. باعتبار هذه السلسلة مستمرة فيا ريت تفعلوا الجرس اللي في القناة لحتى تتابعوا ويجيكم أخبار عن الحلقات التالية، وتابعوني. هلا بدي أحكي عن طريقة إشعال الفحم باستخدام المدخنة أو الشيمني وكمية الفحم اللي لازم تتحط فيها. فهذه الشيمني بيجي منها أنواع بالسوق وأحجام مختلفة. أنا عندي هون حجمين، لأنه عندي منقلين، واحد صغير واحد كبير. طبعا هيك بتحطوا الفحم. الكمية تعتمد على نوع المنقل أو المشوى اللي هتستخدموه ودرجة الحرارة. ففي دليل بيجي مع جهاز المنقل، ممكن ترجعوا له، هو بيحدد لكم العدد المطلوب. بالنسبة لأنواع مشعلات النار اللي بسموها فاير ستارتر، في عنا عدة أنواع ممكن تستخدموها. في أشياء طبيعية، في أشياء مصنعة، وأنا بفضل طبعا الأشياء الطبيعية، وفي أشياء ممكن أنتم تعملوها بنفسكم. طبعا أنا لاحظت أفضل شيء هذا عبارة عن كيس اللي بتشتروه عادة أو بيعطوكم إياه في المطاعم الفاست فود. هذه بيعطوكم أكياس غير معالجة، هذه ممتازة جدا لأنه ما بتطلع ريحة. في أنواع زي هي كمان ممتازة جدا، بس إذا كان في كمية فحم كبيرة شوي بيكون ضعيف الإشعال. ممكن تستخدموا 2. بيجي هذا هيك شكله، مواد طبيعية. في كمان هتلاقوا بالسوق زي هيك، وأعتقد إنه ما هي كيماوية 100%. هذه هاي الشركة، وإنما يعني ما لاحظت إنها بتطلع كتير ريحة مزعجة. طبعا إياكم تستخدموا الكيروسين، الغاز، الوقود، الأشياء هذه أشياء بتخرب النكهة. طيب، والآن طريقة إشعال النار. زي ما قلت لكم أنا بفضل النوعية هذه، بلاش وما بتطلع ريحة وعملية. فببساطة بنحطها بهذا الشكل من أسفل المدخنة، وبعدين بنشعل من عدة أماكن. طبعا العملية هي عادة اللي يجهز الفحم بيحتاج من 15 ل 20 دقيقة. فممكن تعيروا التايمر تبعكم، أو ممكن تشوفوا لون الفحم لين يصير أبيض فبتعرفوا إنه صار جاهز. ومثل ما الآن شايفين الفحم صار جاهز بوجود الطبقة البيضاء هذه، فبتبين لكم إنه الآن الفحم جدا مناسب، بيعطيكم حرارة مناسبة. الآن بعد ما فحمنا صار جاهز بدنا نحط الفحم على المنقل. من الأشياء اللي كتير مفيدة نستخدمها اللي هي سلة الفحم. هذا النوع بنقدر نحط الفحم ونوزع بشكل جيد. مثلا ممكن نحطها بهذا الشكل، نحط بهذا الشكل، نكتفي بواحدة مثلا ونترك الثاني فاضي.
فجدا جميلة. نشوف الآن كيف نوزع الفحم. طيب الآن بدي أحكي عن الحرارة المباشرة وغير المباشرة، وطبعا كل نوع بإيش نستخدمه. فالآن هذه الرصة اللي أنا راصصها هي حرارة مباشرة، ودرجة الحرارة بتبقى عالية لأنه مثل ما انكم شايفين طبقات فوق بعض، فبتعطي درجة حرارة عالية جدا. لو أنا بدي استخدم طريقة تانية اللي هي الغير مباشرة، فبهذا الشكل بعمل، بحرك، بصير عندي الحرارة غير مباشرة. طبعا بدي احكي عن موضوع قوة حرارة النار. بتعتمد على كمية الفحم، طبعا بتعتمد على إذا كنت عامل عدة طبقات فهتعطيك قوة عالية، لو عامل طبقة واحدة هتعطيك نار خفيفة. طيب بدي احكي هلا عن موضوع الحرارة وكيف نقدر نقيس درجة الحرارة إذا كانت عالية، وسط، منخفضة. إحدى الطرق طبعا إنه يكون عندكم نفس المشوى يكون في ترمومتر للقياس. فمثل ما شايفين هلا هون عم بيعطيني المؤشر فوق 150 درجة مئوية أو 330 فهرنهايت. طبعا هذه تعتبر ميديوم درجة الحرارة. لو كانت واصلة مثلا لل 400 هتكون عفوا بين 300 و 400 ميديوم، وبين ال 400 وال 500 هتكون هاي. هذه إحدى الطرق اللي ممكن تقيسوا فيها. في عنا طرق أخرى. الطريقة الأخرى إنه تشتروا ترمومتر بهذا الشكل، بيجي أنواع مختلفة، فهي بتحطوها قريب الفحم، وهون بتقدروا تبدأوا تقرأوا. فزي ما انتم شايفين هون عم بيعطيني 317 314 قريب عن الأول اللي شفتوه. فهي طريقة أخرى تستخدموها. طبعا هذا كمان بيجي فيه فتحتين، هذه الفتحة الثانية بتحطوا فيها مشك تحطوه باللحم، فمشان تشوفوا درجة الحرارة الداخلية. بنعمل فيديو تاني عن الموضوع هذا. الطريقة الأخرى كمان ممكن تستخدموا هذا المسدس، كمان بيعطي القياس درجة الحرارة. هون هاي عم بيقول فوق 600. طبعا أنا موجه على نفس الفحم. لو شوي غيرت مكان آخر، شايفين مثلا هون أعطاني قراءة أخرى كمان قريبة شوي عن الجهازين التانيين. طيب لو أنت ما عندك ولا واحد من الأشياء هذه، كيف ممكن تعمل؟ طبعا هتستخدم بالحالة هي إيدك الله يعينك. فطبعا بدك تحط إيدك وبتشوف قديش تحملك. هي شو حارة، شايف تحملت شوي أنا، فهي بتبين لك إنه درجة الحرارة وسط، بس طبعا ما بتعرف كرقم يعني. لو قمت إيدك رأسا مباشرة ما تحملت فهتعرف إنه كتير عالية، ولو تميت لمدة شوي طويلة هتعرف إنه منخفضة. فهي بين إنه وسط الحرارة. لو بدنا نستعرض طرق رصف الفحم، في عنا أول حالة اللي هي المباشر، اللي هي الطريقة، وهذه الطريقة حرارتها كمان بتكون عالية إلا إذا حاطين طبقة واحدة. وهذه مفيدة بأنواع شرائح اللحم والدجاج بدون عظم وجلد، والسمك الصغيرة، كل القطع الصغيرة تكون. وعادة القطع هي بتحتاج شواء أقل من 20 دقيقة. طيب الطريقة الثانية اللي عنا اللي هي الغير مباشر، فمنحط سلات الفحم على جنب مثل هذا الشكل مثل ما انتم شايفين، وممكن نحط صحن قصدير أو معدن حسب المتوفر عندكم. وممكن تكون فيها بالحالة هي تحطوا مي إذا كنتوا هتعملوا لتشووا دجاج مثلا، أو لو قطع لحم كبيرة تتركوا تنقط عليها. المهم هذا بيستخدم للقطع الكبيرة، عندك مثل كتف أو فخذ غنم، سمكة كاملة، طيور،
قطعة فيليه كاملة وأي قطع لحم كبيرة بتحتاج تنشوى أكثر من 20 دقيقة. فبتتحط بهذا الشكل هون، وبيكون النار بتغذيها من هون ومن هون، وهون إما بتنقط سوائل أو بتحطوها مي عشان تعمل عملية الترطيب. عندنا الطريقة الثالثة اللي هي بسموها نص نص أو 50-50، ومثل ما انكم شايفين هون بيكون نص المنقل فيه الفحم والنص الثاني فاضي، وهذا جيد لشوي عدة أنواع من الأطعمة. ممكن إنه أنت تشوي على درجة حرارة مثلا مباشرة هون، وبعد فترة ترجع تنقلها لهون، أو ممكن تشوي عدة أنواع من الأطعمة. يعني في أشياء بدها مباشرة فبتحطها هون، الغير مباشر بتحطه هون. مثال مثلا ستيك بتحطه هون، قطعة ستيك، قطعة دجاج مثلا بعظمها فبتحطها هون بحيث تاخذ غير مباشرة. فكتير طريقة عملية وسلسة وجميلة جدا. وفي عنا الطريقة الرابعة في الغير مباشر اللي هي الدائري، ومثل ما انكم شايفين بيكون بهذا الشكل، وممكن يكون إما مشعول وبعدين ترصوه، أو يكون 3/4 ما هو مشعول وتحطوا بعض القطع المشعولة وهي تشعل تاخذ وقتها. وهي الطريقة جيدة لعمل البيتزا، المخبوزات بأنواعها، الديك الرومي، قطع اللحوم الأخرى الكبيرة. وطبعا بتنحط بالوسط هون، وهون بيكون الحرارة بتيجي بتحاوطها لكلها بهذا الشكل الدائري. وبهيك تكون انتهت حلقتنا لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. لا تنسوا تعملوا لايك وترسلوها لمعارفكم وأقربائكم، ويا ريت تحطوا استفساراتكم أو ملاحظاتكم في أسفل الحلقة لحتى أقدر أجيب عليها، ونراكم إن شاء الله.